أمبولانس تشيزرز بهالله دحر أمبولانس يوم زخدو طبقاتهم بزح سراح يبلومن دحر أمبولانس يوم زخدو هجي كاب حدا سب كندا يركب إذا حسب دله سو نتي فيستيفال سي كم عداقة بينو خاش يعطي the way he was presenting himself كم أنا اللي خود حر أخبار خبوني كرخبة كان اللي قال ملا خول كله كتري أخلها so imagine officer of the court in America giving an allegiance to another nation's flag هجي نزا بانديرا خمس جيرو رسع ما دولو الدكتاتور كمان كم جيرو رسع مارينا ينفلتنا أنا honest نبحكي أعتقد بانديرا قال رئي فتي بانديرا خسام رئي أيفلتني ولا تاني هزوا قنبا ولا تبدأ حريت دولو ودكوس حاق متي وتري لها كم سرينا ينفلتنا بزحات شكت دستخص كستحيزم دمت ولا بانديرا ولا تقل حيزم دمت خنزري أيفلتني زعينتي إذا سي قدم زي كيز زي متوعة قدم زي كيز زي محازو إرترات بحال سمي فلتني سام حتى استمهر سبي طبقة مش على كا خلنا نستنع وين خلينا كميلي خمس باتحو تتاليلو ويكونن this is sales أبزل لو خطبة عم تخل بانديرا أمسي عم كاسل دوم توصدلهم إلي يخسايد قبر زلهم I was kept as a hostage. They violated my civil rights. And also they didn't want, I was imprisoned by those people. Do you have any legal ramification to sue these people as individuals? نايسيات البوليس والحنتي اكتيفيتي اللي نقوله ابتجزي ومنم حتى زي العلولو نمتهم كوينا مسير كازيوم سوايكم تبزلو نايزوم 250 نايزوم 13 غزا نبرت ماكينه بانك اكاونت قال نمزمات اندي زخيد زلو حجي مسحفاش تخوينو بزح يبط حكاني سو ناتين دهوني يزدل سوايك الله زللنا يمو ناي برخت غزاري حدل نهينو غزاري حدل ناي كنلليك ازامد كغورو معناتها حجي كترس السعيون زريكا أنس هوستيج تتحيزان يرمو بقول ليسي كريمنال كيز يكونن تبديله خا يكونن مخنياتو تبديلكا ناب بوليس تخيل بوليس كيز كاريو يخسكا قلملي سيفل كيز جن كحساي سو بقول لي زرخبو خحسا كابزيوم سبات كابز تبلو زلخا غزا كابز تبلو زلخا غاز ستيشن او كابز تبلو زلخا ناي بانك اكاونت فاينانشال ابيلتس نعاي عد خزاورلو فاكيشن كخدلو قال عينتي كترس السعي. But my main concern is why is it they still allowed to be right here when they already when you see it destroy the place properly? They right to protest, so they're allowed to do their thing. So that's why we're giving them the city street. Even they are destroying places. So they're not destroying anything right now. أبعدنا محسبه أب إرترا مالتي بهجرة في المحضر حدا داخل بشقط سريع وقال ملا تحيزو كل سب من مهان فالطاي جلس دحر نتم بوليس كيد كاسي رأيهم ديام كم زقولون كل سرع تاخذ لنا الله حاجة مش على كا جيت في فريدم من أمريكا رأي كل سرع قال يقولون مسؤولمي كندي بوليس هاللو بزي أتليست قفيل زلوا يرعين دلهم 4 ويحمشنا بوليس هاللو بزي نحادث بخبرة يرو مزار بولو يردو ولو هجي بجبل أب حنت دكان ولا يكونن أب كلتا 3 دكان داخل قانقا يقولون يوم ويدخم زبالي أم جلز زبالة تارجت داخل كسر بكاميرا بتتحازس كسب كندي مسؤول حلات نبر هاجر كم زلاب زمو أتم كوميل كحلو في حلف كدفرات كاسي نخالو أتكير كأسورخ تبل كلخا كسب كندي كم زخاني زي أبت معلت نيرة يلو أبت معلت وعيلة رئيه يلو ويتنس كهون أبت كورت خمسة جليان شو أبت كورت خوينو قدامي مسكاري كهون أي تشالنجين أبزغلنا تقدامي تحطه انت خات حطه أبز سياتل طمأ نيركادو و تأثير كات فلت له هو تاجركا سريعة بدحري زلوا ستيتمنت ناتو ولا حدا سبع يمنوني كالاي أبب بين بوتا زلوا أمريكا مخنياتو خين التحبابر كين السامع مع جل زبل مالتي
ሳሳይ አበበይኑ ውድብ አለው ኢሎም ዝጎሞቶም ሰባት የመሪጣም ምክንያቱ ነንሕዶሙን ሰኒት የብሎምን ገለ ኢሎም የመሪጣም from somewhere ትገንዘብ ካብ ገለ ክመጽ ኢሎም ነዚ ስለዚህ ይብሎም እጅት ገንዘብ ንዓና ሳላቲ ኩሉ ደላይ ፍትሒ ክሳብ ሕጂ ዘኺድ መጽኢሎ ማለት ዘይ ሓስብዎ ዘይ ተጸበይዎ መንገድ እጅት ካልቸር ዝሰበርዎ ህዝብ ከምዝሪኦ ጌርና ተቃኒዕሎ ዝኸድዎ ስትራቴጂ ህዝብ ክሊር ለከምዝሪኦ ጌርና ያልና እቲ ክስዕርዎ ኢሎም ዘለዓልዎ ነጥብታት ከይተለዓለ አው ከሎ ብሽፉን ከምዚ አይመጹን ስለዚህ ኣብዘይ የለው ተፈሪዶም ወይ ጠበቃ ይብሎም ስለዚህ ብዘይ መልሲ ተፈሪዶም ገለ ዝብል እሱ ኻ ኮምፕሊትሊ ተሳይረም አለው ንገብር ኣብታ ግዜና ፍትሕ ድማ ፋሒልካ ይርከብን ፋሕፋሒልካ ህዝብኻ ይርከብን